صباح الفل من الهندسيه جوه. عامل لك عرض محترم جدا على مكنه اللحام الدي دبليو تي الميني. بص معايا، المكنه دي انفرتر، فيها هنا شاشه ديجيتال، المؤشر بتاعها لغايه 200 امبير. مكنه ممتازه صغننه، ممكن تلحم معاك صلب، بتلحم كل المقاسات الصغيره، ال 2 مللي، ال 3 مللي، ال 4 مللي، ال 5 مللي، 60 13، بتلحم 70 18 بس مش قوي. جاي معاها كابل الماس، كابل اللحام، فرشه تنظيف اللحام، وش الحام يتمسك بالايد، نضاره دي دبليو تي الاصليه من شركه اسكندريه للتقدم التجاري. عامله كام بقى؟ عامله 3150 جنيه. 3150 جنيه. عنواننا فين؟ عنواننا في بني سويف في ميدان مولد النبي قدام مدرسه الشهيد هشام كمال طعمه. تنورونا وبنشحن لاي محافظه في مصر.